بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وكنا وصلنا إلى ما يتعلق بأحكام صفة الصلاة عند قول المصنف رحمه الله: ثم إذا فرغ من التكبير. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم إذا فرغ من التكبير يقبض كوع يسراه بيمينه ويجعلهما تحت سفرته استحبابا، لقول علي رضي الله عنه: من السنة وضع اليمين على الشمال تحت السرة. رواه أحمد وأبو داود. طيب، قال المصنف رحمه الله: ثم إذا فرغ من التكبير يقبض كوع يسراه بيمينه. يستدلون على ذلك بما جاء في حديث وائل بن حجر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم في صفة صلاته صلى الله عليه وسلم قال: ثم يضع يده اليسرى على اليمنى. وأيضا جاء في حديث قبيصة الطائي قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤمنا فيأخذ شماله بيمينه. والمصنف هنا قال: يقبض كوع يسرى. وفي الإقناع الحجاوي عبر بالوضع. وهل هناك فرق بين الصفتين؟ نعم. ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرحه على العمدة ذكر أن هذه 4 صفات. الأولى القبض تكون بهذه الكيفية، والثانية الوضع دون قبض، والثالثة قال أن يضع راحته على ظهر كفه اليسرى والأصابع تكون باتجاه الذراع، والصفة الرابعة أن يضع بطن راحته كاملة على ظهر اليسرى. هذه 4 كيفيات ذكرها شيخ الإسلام في شرح العمدة، وذكر أنها بالتخيير. ولكن عندما عبر المصنف هنا بالقبض وعبر في الإقناع اللي هو الحجاوي عبر بالوضع، قالوا مراد أكثر فقهاء الحنابلة أن ينفوا صفة الإرسال. أرادوا سواء بالقبض أو الوضع أن ينفوا صفة الإرسال، يعني أن لا يرسل الإنسان يديه، بل لابد إما أن يقبض وإما أن يضع. نعم. قال المصنف: ويجعلهما تحت سرته استحبابا. استدل على ذلك بحديث علي أو قول علي رضي الله عنه: من السنة وضع اليمين على الشمال تحت السرة. وهل هذا حديث ولا أثر؟ ايش رايكم؟ يقول علي رضي الله عنه: من السنة وضع اليمين على الشمال تحت السرة، أي رفع. هذا حديث مرفوع، لأن الراوي إذا قال من السنة فهذا له حكم الرفع، وإن كان هذا الحديث مختلف في الاحتجاج به، يعني في تقويته وضعفه. وهذه يعني الرواية هي المنصوصة على الإمام أحمد وهي المذهب. في رواية أخرى أنه يضع اليدين أي فوق السرة. قالوا: وقد ورد هذا في حديث علي عند أبي داود، يعني ورد بلفظ آخر عند أبي داود فوق سرته. وفي رواية ثالثة أنه يخير في وضعها. إذن المذهب يرى أن الوضع يكون تحت السرة، وفي الرواية الثانية فوق السرة، وفي رواية ثالثة يخير. بعضهم نقل، وقد ذكره ابن رجب رحمه الله في شرحه على البخاري، ذكر أن الإمام أحمد ورد عنه رواية رابعة بأنه يضعها على الصدر. ولكن فقهاء الحنابلة وجهوا هذه الرواية بأن المقصود أن يضعها في المكان الذي أعلى من السرة، فكأن الناظر والمشاهد يرى أنها على الصدر وهي ليست على الصدر. لماذا؟ لأن الإمام أحمد ورد عنه نصا كراهة وضع اليدين على الصدر، فيكون القول المتجه في هذا أنه إما أن يضعها تحت سرته أو فوق سرته، أو له التخيير في ذلك. تفضل. بسم الله عليكم.
وينظر المصلي استحبابا مسجده أي موضع سجوده لأنه أخشع إلا في صلاة خوف لحاجة. قال وينظر المصلي استحبابا مسجده، أي أن الإنسان إذا صلى فينظر مكان سجوده. قال استحبابا ثم قال لأنه أخشع، ولذلك قالوا أن ابن سيرين فسر الخشوع الوارد في قوله جل وعلا الذين هم في صلاتهم خاشعون، قال لا يرفعون أبصارهم عن موضع سجوده. ذكر المصنف هنا استثناء واحدا وهو صلاة الخوف، قال لا ينظر إلى موضع سجوده وإنما ينظر تجاه العدو. هل هناك استثناءات أخرى؟ أيوة هذا استثناء آخر، قالوا في التشهد ينظر لإصبعه، وهذا ذكره القاضي أبي يعلى من فقهاء الحنابلة ونقله عنه غيره من فقهاء الحنابلة. واستثناء الثالث إذا كان الإنسان أمام الكعبة قالوا فينظر إلى الكعبة، ذكره المفلح في المبدع، قالوا ونقله عن فقهاء الشافعية، ولكن نقله عن المبدع عدد من فقهاء الحنابلة. والاستثناء الرابع كيف؟ عند الحاجة. أحسنت، عند الحاجة قالوا نقول عند الحاجة فنقيدها بمن يحتاج إلى النظر إلى غير موضع سجوده عند الحاجة، كحالة الخوف في غير صلاة الخوف. واضح؟ يخاف مثلا عند الطفل أمامه ويخاف أنه يسقط، فهو ينظر إلى الطفل حتى لا يسقط. ذكر الشيخ مثل من يصلي النافلة على السيارة، فهذا ما أصلا كيف يمكن أن ينظر إلى موضع سجوده. وذكروا مثل وجود العدو ووجود سيف قد يدهم الإنسان، وذكروا مواضع متفرقة في هذا. بل يقول المرداوي في الإنصاف من كان خائفا من سيل أو سبع أو ضياع ماله فينظر أمامه، قال ولو قيل بتحريم نظره إلى موضع سجوده لكان قريبا، ولو قلنا أنه يحرم أن ينظر إلى موضع سجوده لكان هذا متجه يعني. نعم. ذكروا موضعا خامسا فقط نذكر به، احنا الآن ذكرنا 4 مواضع اللي هو صلاة الخوف وعند الكعبة وعند التشهد إلى السبابة وفي حال الحاجة. قال الموضع الخامس عند متابعة الإمام، فقالوا ينظر إلى الإمام، فلو كان يحتاج إلى النظر هل الإمام قام من السجود ولا ما قام فهو سينظر إلى الإمام. قالوا وأيضا لو كان يريد أن يتعلم شيئا من أحكام الصلاة لا يمكن يتعلمه إلا بالنظر إلى الإمام فينظر إلى الإمام. فهذه 5 مواضع ذكرها فقهاء الحنابلة في كتبهم متفرقة. وبعضهم يقول أن المذهب المعتمد عند الحنابلة هو أنه ينظر إلى موضع سجوده فقط دون استثناء، ولكن هذا الحقيقة قول بعيد يعني فقهاء الحنابلة لأنهم ذكروا مثل هذه الاستثناءات في الكتب. تفضل. ثم يستفتح ندبا فيقول سبحانك اللهم أي أنزهك اللهم عما لا يليق بك، وبحمدك سبحتك، وتبارك اسمك أي كثرت بركاتك، وتعالى جدك أي ارتفع قدرك وعظم، ولا إله غيرك أي لا إله يستحق أن يعبد غيرك. كان صلى الله عليه وسلم يستفتح بذلك، رواه أحمد وغيره. ذكر هنا الاستفتاح وقال أن الاستفتاح وهذا من إزالة الإبهام. دائما يمكن ذكرنا في أول محاضرة بأن المتون يكون فيها إبهام في اللفظ ويكون فيها إبهام في الحكم. تجد هنا الحجاوي في الزاد قال وينظر مسجده، هذا أبهم الحكم. البهوتي قال وينظر المصلي استحبابا مسجده. يقول الحجاوي ثم يقول سبحانك اللهم، ما بين ما حكم هذا القول. قال البهوتي يستفتح ندبا، يعني أن حكم الاستفتاح مندوب إليه. ولماذا اختار الإمام أحمد هذا الاستفتاح عن غيره؟ تعرفون أنه ورد يعني صيغ أخرى في الاستفتاح. أيوة، قال أنه ورد عن عمر وذكره ورفع صوته به بمحضر من الصحابة. طبعا هو ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث هذا واضح، لكن أيضا عمر رضي الله عنه
ذكره، وكان هذا المحرر من الصحابة ولم ينكره أحد منه. يقول الترمذي رحمه الله في سننه: العمل على هذا عند أكثر أهل العلم من التابعين وغيرهم. نعم. ثم يستعيذ ندبا فيقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم يبسمل ندبا فيقول: بسم الله الرحمن الرحيم، وهي قرآن آية منه نزلت فصلا بين السور غير براءة، فيكره ابتداؤها بها، ويكون الاستفتاء والتعوذ والبسملة سرا، ويخير في غير صلاة في الجهر بالبسملة. قال: ثم يستعيذ، أيضا بين البهوتي حكم الاستعاذة، قال: ندبا، وذكر الصيغة، قال: فيقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهناك صيغ أخرى كصيغة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصيغة الثالثة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنه هو السميع العليم. يقول الحجاوي عليه السلام في الإقناع: وكيفما تعوذ من الوارد جاز، يعني بأي صيغة تعوذ من الصيغ الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم فإن هذا جائز. يقول المصنف رحمه الله: ثم يبسمل، أيضا حكم البسملة مستحبة ومندوبة. يقول: ثم يبسمل ندبا فيقول: بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الاستعاذة يستدلون عليها بأدلة من القرآن ومن السنة. فمن القرآن قول الله عز وجل: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن السنة حديث أبي سعيد رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة استفتح ثم يقول: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قال المصنف: ثم يبسمل ندبا فيقول: بسم الله الرحمن الرحيم. قال: وهي قرآن، يعني البسملة من القرآن، يعني أنها آية من القرآن. ولذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: لا تختلف نصوص الإمام أحمد بأن البسملة آية من كتاب الله في كل موضع كتبت فيه إلا في سورة النمل، فهي بعض آية. ولذلك المذهب يرون أن من قرأ القرآن وختمه، يعني يريد أن يختم القرآن وترك البسملة فختمته ناقصة. لماذا؟ قالوا: لأنه ترك 113 آية اللي هي بعدد السور، فهو يبسمل في كل سورة إلا في التوبة، فلذلك يقولون ختمته ناقصة، فيكون يستدركها، يعني يبسمل 113 مرة حتى تكتب له ختمة كاملة. قال: ثم يبسمل ندبا فيقول: بسم الله الرحمن الرحيم، وهي قرآن آية منه، يعني من القرآن لا إشكال، نزلت فصلا بين السور غير براءة، فيكره ابتداؤها بها، يعني يكره أن يبتدئ عند قراءته لسورة براءة بالبسملة. لماذا؟ أيوة، قيل لأنها متممة لسورة الأنفال، وقيل لأنها نزلت بالسيف فاختصت بهذا. طيب، لو أراد أن يقرأ من أثناء التوبة، من أثناء السورة، من أثناء سورة التوبة، يبسمل ولا ما يبسمل؟ يبسمل، نعم. قال المصنف: ويكون الاستفتاح والتعوذ والبسملة سرا. الاستفتاح يكون سرا، وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان لا يجهر بهذا الاستفتاح. وأيضا الاستعاذة نقل ابن قدامة في المغني الإجماع على ذلك، أنها تكون سرا. والبسملة لا يجهر بها، قال ابن قدامة في المغني: لا تختلف الرواية عن الإمام أحمد أن الجهر بالبسملة في الصلاة غير مسنون. ويستدلون بحديث أنس أنه صلى الله عليه وسلم وأبي بكر، أنه صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا كلهم يخفون بسم الله الرحمن الرحيم، يعني لا يجهرون بها. قال المصنف: ويخير في غير صلاة في الجهر بالبسملة، يعني إذا لم يكن في صلاة يقرأ مثلا الآن من المصحف، يخير يجهر بالبسملة ولا ما يجهر. لماذا؟ قالوا: لأنه أصلا في القراءة ذاتها يخير بين أن يجهر بالقراءة وبين عدم الجهر، فيخير بالبسملة تبعا لذلك. نعم. الاستعاذة هل يسن في كل ركعة أم في الركعة الأولى فقط؟ لا، هي في كل ركعة. الاستعاذة. أي نعم. وليست البسملة من الفاتحة،
وتستحب عند فعل كل مهم. ثم يقرأ الفاتحة تامة بتشديداتها وهي ركن في كل ركعة، وهي أفضل سورة، وآية الكرسي أعظم آية. وسميت فاتحة لأنه يفتتح بقراءتها الصلاة وبكتابتها في المصاحف، وفيها 11 تشديدة، ويقرأها مرتبة متوالية. فإن قطعها بذكر أو سكوت غير مشروعين وطال عرفا أعادها. فإن كان مشروعا كسؤال الرحمة عند تلاوة آية رحمة، وكالسكوت لاستماع قراءة إمامه، وكسجوده لتلاوة مع إمامه، لم يبطل ما مضى من قراءتها مطلقا. طيب، قال المصنف: وليست البسملة من الفاتحة. يعني يقول هذه الآية ليست في المعتمد من المذهب آية من الفاتحة. ثم قال: طيب، ما هو دليلهم على أنها ليست من الفاتحة؟ إن الله قال قسمت الصلاة بيني وبين أيوة، أحسنت. في الحديث القدسي قال الله: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال عبدي الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني، وإذا قال الرحمن الرحيم مجدني، وإذا قال مالك يوم الدين أثنى علي عبدي، وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين إلى آخره قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. قالوا فهذه 3 لله و3 للعبد، فتكون البسملة ليست معدودة فيها. طيب، في المصحف الآن معدودة ولا ما هي معدودة؟ معدودة، نعم، لأن هذا المصحف يجعلون على قراءة حفص عن عاصم، وهو يعدها من الفاتحة. قال: وليست البسملة من الفاتحة، وتستحب عند فعل كل مهم. كيف؟ كل مهم من أمور الدنيا. أيوة، قالوا إذا أراد الإنسان يفعل شيئا مهما فإنه يبسمل. قالوا كدخول المنزل وخروج منزل ونحوه. وقالوا وهي تقال في بداية جميع الأفعال، وهي تطرد الشيطان. قال المصنف: ثم يقرأ الفاتحة تامة بتشديداتها، وهي ركن في كل ركعة. ثم يقرأ الفاتحة تامة بتشديداتها، وهي ركن في كل ركعة، لحديث لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. وهذا على العموم، إلا إنهم سيأتون بعد ذلك يبينون أن المأموم يتحمل القراءة عنه الإمام. قال: وهي ركن في كل ركعة. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث المسيء في صلاته: ثم افعل في صلاتك كلها. نعم. قال: وهي أفضل سورة، يعني الفاتحة أفضل سورة من سور القرآن، لحديث هي 7 المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. قال: وآية الكرسي أعظم آية. يقول هذه الفاتحة أعظم سورة، وآية الكرسي أعظم آية، لحديث من؟ أبي بن كعب رضي الله عنه. قال: وسميت فاتحة لأنه يفتتح بقراءتها الصلاة وبكتابتها في المصاحف. ثم قال: وفيها 11 تشديدة، طبعا بدون البسملة، ولو احتسبنا البسملة يصير فيها كم؟ 14 تشديدة بالبسملة. قال: ويقرأها مرتبة، فلا تقدم آية متأخرة على متقدمة، متوالية، فلا يقطعها ولا يفصل بينها بفاصل. ثم بين حكم الفاصل. قال: فإن قطعها بذكر أو سكوت غير مشروعين وطال عرفا أعادها. يقول إن قطعها بذكر غير مشروع أو سكوت غير مشروع، وكان هذا الذكر أو السكوت طويلا عرفا، فإنه يعيدها. غير مشروع مثل ماذا؟ أيوة. والسكوت غير مشروع قالوا مثلا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم يسكت الحمد لله رب العالمين ثم يسكت، وهكذا. من الذي يعيدها؟ الضمير يعود على من؟ الإمام والمنفرد دون المأموم. فأعادها هنا، هذا يقيد بالإمام والمنفرد. أما المأموم فلأن الإمام يتحملها عنه. قال: فإن كان مشروعا، يعني إن كان هذا الذكر مشروع كسؤال الرحمة عند تلاوة آية رحمة، وكالسكوت لاستماع قراءة إمامه، وكسجوده لتلاوة مع إمامه، لم يبطل ما مضى من قراءتها مطلقا. الآن
ممكن الإنسان يسجد مع إمامه أو نحو ذلك، فهذا لا يبطل ويبني على ما قرأ منها. تفضل. تكرار الآيات في الفاتحة مثل الحمد لله الحمد لله، لماذا؟ هل تبطل فاتحته أم يستمر؟ التكرار هذا بعضهم يكرر يعني عنده وسوسة وتسمع أحيانا بعض الناس، وهذا نوع مرض يعني. فأما إذا كان يكرر لأجل هذا ما تبطل صلاته، لأن هذا مرض ويعفى عنه فيه. أما إن كان يكررها يتوقع يعني أن هذا مطلوب في الصلاة، هذا غير صحيح. بس هذا تقول لي يقرأ الفاتحة ثم يقرأ بعد الفاتحة سورة الفاتحة، يعني إعادة الفاتحة يحتفل. هل هو يفعل هذا يعني على اعتقاد معين ولا لا؟ لأن سيأتينا بعد قليل قال لو أن الإنسان قرأ سورة معتقدا ذلك فإن صلاته تبطل، لكن إذا كان بدون اعتقاد وإنما عرضا هذا جائز. اعتبار أنها من السورة. لا إشكال. أو ترك منها تشديدة أو حرفا أو ترتيبا لزم غير مأموم إعادتها، أي إعادة الفاتحة فيستأنفها إن تعمد. ويستحب أن يقرأها مرتلة معربة يقف عند كل آية كقراءته صلى الله عليه وسلم. ويكره الإفراط في التشديد والمد. طيب، قال أو ترك منها تشديدة، يعني لو ترك من الفاتحة تشديدة، وذكر قبل قليل أن في الفاتحة 11 تشديدة. يقول لو ترك منها تشديدة أو حرفا من الأحرف، لو قال إياك نعبد إياك نستعين فترك الواو، أو ترتيبا فقدم آية على أخرى، لزم غير مأموم. لاحظ هنا أنه قيد، القيد اللي ذكرنا قبل قليل أهمله وهنا قيد، لزم غير مأموم إعادتها، اللي هو الإمام والمنفرد، يعني يعيد الفاتحة. قال فيستأنفها إن تعمد. وهذه الجملة إن تعمد استشكلها الشراح أو أصحاب الحواشي، قالوا إن تعمد الأصل أنها إيش؟ تبطل صلاته، تبطل صلاته. فلماذا أتى بها المصنف مع أن من ترك تشديدة أو نحوها فالأصل أنه يستأنف تعمد أو لم يتعمد، لأنه أخل بنظم الفاتحة. أي نعم. فهذا من العبارات المستشكلة. ثم قال المصنف ويستحب أن يقرأها مرتلة معربة. ايش يعني معربة؟ أيوة، الإعراب النحوي، يعني لا يلحن فيها. وليس المقصود هنا اللحن الجلي، فإن اللحن الجلي يبطل، إنما المقصود ما عدا. قال يقف عند كل آية كقراءته صلى الله عليه وسلم. وقد جاء في حديث أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقطع قراءته آية آية. وهذا الحديث أيضا تكلم أهل الاختصاص فيه احتجاجا، يعني قوة وضعفا. ثم قال المصنف ويكره الإفراط في التشديد والمد. طيب، ما هو ضابطه؟ كيف نستطيع نقول هذا أفرط في التشديد وهذا أفرط في المد؟ قال الإفراط في التشديد أن يزيد على قدر حرف ساكن. تعرف التشديد الآن الشدة عبارة عن حرفين، ففي الأخير أنت لابد تسكن، فإذا زاد على مقدار حرف ساكن فقد أفرط في التشديد. وفي المد قالوا أن ينتهي إلى التمطيط، أن ينتهي إلى التمطيط. تفضل. ويجهر الكل أي المنفرد والإمام والمأمومون معا بآمين في الصلاة الجهرية بعد سكتة لطيفة، ليعلم أنها ليست من القرآن وإنما هي طابع الدعاء، ومعناه اللهم استجب. ويحكم تشديد ميمها، فإن تركه إمام أو أسره أتى به مأموم جهرا. ويلزم الجاهل تعليم الفاتحة والذكر الواجب، ومن صلى وتلقف القراءة من غيره صحت، ثم يقرأ بعدها. طيب، قال ويجهر الكل أي المنفرد والإمام والمأمومون معا بآمين في الصلاة الجهرية. الآن المصنف صاحب الزاد يعني أبهم الحكم، وكذلك البهوتي، لأنه صاحب الزاد قال ويجهر الكل بآمين، ولم يبين ما حكم الجهر هنا.
مستحب. الجهر هنا مستحب، يعني جهر الإمام والمنفرد والمأموم بآمين هو على سبيل الاستحباب. نعم. في قول بأن الإمام يجب عليه أن يجهر بآمين حتى يسمعه المأموم. نعم. وهذا قول له وجه كذلك. أيوه. لعل الإمام ذكر حكم آمين كحكم آمين بغض النظر عن الجهر والإصرار، أو ذكر إيش هي؟ حكم آمين، قول آمين بعد الفاتحة. قصدك الاستحباب؟ هل هو ما ذكر هذا الأمر بغض النظر عن الجهر؟ أيوه ما ذكره. نعم. قال بآمين في الصلاة الجهرية بعد سكتة لطيفة ليعلم أنها ليست من القرآن وإنما هي طابع الدعاء. وذكروا أن هذه العبارة أخذها البهوتي رحمه الله من ابن مفلح في المبدع، ودائما البهوتي ينقل كثير من المبدع. والمبدع من أين أتى بهذه العبارة؟ أتى بها من فقهاء الشافعية، يعني ليست مذكورة في كتب فقهاء الحنابلة الذين قبله. وهذا موضع بحث، يعني تجد كثير من العبارات عند ابن مفلح صاحب المبدع ينقلها عن فقهاء الشافعية. لماذا؟ لأنهم كانوا في موضع واحد ومدارس مختلفة، وربما درس الحنبلي على شافعي وأخذ عنه واستفاد منه، فهو يعرف قولة في هذه المسألة ويعرف مسألة عنده ويعرف أن القول عندنا قريب منهم، أو التعليل اللي ذكره هو مرضي في المذهب فيذكره وينقله ولا إشكال في هذا. يعني ذكرت هذا فقط الاستفادة، لأن فيها الاستمداد، يسمونه الاستمداد الفقهي بين المذاهب موجود. تجد فرعا فقهيا عند الحنابلة ينقله فقيه متأخر ليس مذكورا عن أحد قبله من فقهاء الحنابلة. وتجد مثلا فرع عند المالكية يذكره فقيه من فقهاء المالكية ليس موجودا عند فقهاء المالكية المتقدمين، لكن أخذه عن بعض فقهاء الحنفية أو نحوه. ثم قال ما معنى آمين؟ قال معناه اللهم استجب. قال ويحرم تشديد ميمها. ويحرم تشديد ميمها يعني يحرم أن يقول آمين. ليش؟ إيش معنى آمين؟ قاصدين. قالوا وإذا قال آمين والمعنى قاصدين تكلم في الصلاة بكلام ليس منه، كلام أجنبي خارج عن الصلاة، فبالتالي هذا محرم. قال فإن تركه إمام أو أسره أتى به مأموم جهرا. فإن تركه اللي هو أيوة ترك قول آمين إمام أو أسره، وهذا يدعم مسألة أن الجهر مستحب وليس بواجب على المذهب. أتى به مأموم جهرا. أتى به مأموم جهرا. قال ويلزم الجاهل تعلم الفاتحة والذكر الواجب. فإن تركها ولم يتعلمها مع قدرته أثم وصلاته باطلة، أي صلاة يصليها بهذه الكيفية باطلة. طيب عندنا مسألة يذكرونها هنا، وهي ما حكم لو وجدنا عامي من الناس لا يستطيع أن يتعلم الفاتحة أو يستطيع أن يتعلم الفاتحة بصعوبة أو نحو ذلك، فكيف نقول في صلاته؟ أيوة هذا وجه من أوجه الترتيب، وإن لا عندنا يرتبونها. يقولون إذا كان يعرف آية من الفاتحة أو أكثر ماذا يفعل؟ قالوا يكررها 7. إذا كان يعرف آية من الفاتحة فيكررها 7 مرات، حتى ولو كان يعلم غيرها من السور. يعني يمكن يعرف يقرأ قل هو الله أحد لكن لا يعلم من الفاتحة إلا آية، يكرر هذه الآية. قالوا إذا كان لا يعرف إلا بعض آية أو لم يكن يحسن شيئا من الفاتحة ويحسن شيء من القرآن غيرها فيقرأ سورة بمقدار سورة الفاتحة. يعني هم هكذا يرتبون. طبعا هذا كله استحسان، يعني ليس فيه دليل، إنما هو استحسان من فقهاء الحنابلة. طيب إذا لم يحسن إلا آية من غير الفاتحة، واضح الترتيب عندهم؟ إذا كان يحسن آية من الفاتحة يكررها 7. إذا كان لا يحسن ولا آية من الفاتحة ويحسن سورة غيرها فيقرأ من السور الأخرى بمقدار الفاتحة. إذا كان لا يحسن الفاتحة ويحسن آية من غير الفاتحة فيكررها 7، هذه الآية من غير الفاتحة.
طيب إذا لم يكن يحسن شيئا من ذلك قالوا فيذكر الذي قاله الشيخ، يقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فإذا لم يحسن ذلك فماذا يفعل؟ قالوا يبقى واقفا بمقدار قراءة سورة الفاتحة، يكبر ويبقى واقف بمقدار سورة الفاتحة ثم يركع. طيب قال المصنف رحمه الله: ومن صلى وتلقف القراءة من غيره صحت. ما معنى هذه العبارة؟ هذا الفرع مرتبط بالكلام الذي ذكرته قبل قليل. أيوة، شخص لا يحسن الفاتحة ولكن جنبه واحد يقول الحمد لله رب العالمين، فهذا يقول الحمد لله رب العالمين، يقول الرحمن الرحيم فيقول الرحمن الرحيم. هذا معنى هذه العبارة: ومن صلى وتلقف القراءة من غيره صحت، يعني صلاته صحيحة ما دام قرأ الفاتحة بالأخذ عن غيره. يقولون لأنه لو قرأ من المصحف جاز، فما دام هذا يقرأ بقراءة غيره فهذا جائز. ولذلك في الفروع ابن مفلح صاحب الفروع، طبعا كما تعرفون ابن مفلح اثنان: الجد والحفيد. والجد هو تلميذ شيخ الإسلام ابن تيمية صاحب الفروع وصاحب الآداب، والحفيد هو صاحب المفلح. ابن مفلح صاحب الفروع يقول: ويلزم غير الحافظ أن يقرأ من المصحف. يقول ما هو حافظ القرآن يلزم أن يقرأ من المصحف، لأن هذه يحتاجونها الأئمة خاصة في رمضان. بعضهم يكون ما هو بحافظ ويقول أقرأ المصحف ولا ما أقرأ، هذا الحنابلة يقول يلزمك أن تقرأ المصحف. تفضل. ثم يقرأ بعدها أي بعد الفاتحة سورة ندبا كاملة يفتتحها ببسم الله الرحمن الرحيم، وتجوز آية إلا أن أحمد استحب كونها طويلة كآية الدين والكرسي، ونص على جواز تفريق السورة في ركعتين لفعله صلى الله عليه وسلم، ولا يمتد بالسورة قبل الفاتحة. ويكره الاقتصار على الفاتحة في الصلاة، والقراءة بكل القرآن في فرض لعدم نقله وللإطالة. وش النسخة اللي عندك يا شيخ؟ لا الأولى. ويكره ايش العبارة عندك؟ الاقتصار. أيوة. على الفاتحة في الصلاة. والقراءة بكل. عندنا احنا في الصلاة على الفاتحة، عندنا ويكره الاقتصار في الصلاة على الفاتحة. لا الغريب لأنهم هم أصحاب إقراء المتون، يعني نسختهم ما أدري حدثوها يعني بمخطوطات أخرى فيها تحديدا. أيوة تفضل. أيوة قلت والقراءة إلى قوله وللإطالة. طيب قال ثم يقرأ بعدها، يعني يقرأ بعد الفاتحة سورة. المصنف هنا ترك مسألة ويذكرها بعض فقهاء الحنابلة، وهي السكوت. هل يسكت بعد قراءة الفاتحة ولا ما يسكت؟ بعد الفاتحة أي سكوت اللي هو عند ابتداء الصلاة وقبل الركوع. وبعضهم يقولوا هذا. الحجاوي في الإقناع قال يسكت بقدر قراءة المأموم للفاتحة، والحجاوي كأنه لا يرى أن هذا هو المذهب، لكن كأنه يقول استحسانا من عنده. نعم. قال ثم يقرأ بعدها أي بعد الفاتحة سورة ندبا كاملة، يعني يستحب أن يقرأ سورة بعد الفاتحة. فهو الآن يبين لك ما حكم قراءة سورة بعد الفاتحة. مستحب. الأمر الثاني من المستحب أن تكون هذه السورة كاملة، ولذلك يقولون لو قرأ الإنسان قل هو الله أحد أو إنا أعطيناك الكوثر كاملة فهو أولى من أن يقرأ وجهين من سورة من سور القرآن، يعني يقولون هذا أفضل من هذا. يفتتحها بسم الله الرحمن الرحيم، ولذلك يقولون ما يكتفي بالبسملة الأولى، يبسمل هنا مرة ثانية. طبعا البسملة كما تقدم هي تكون سرا، يعني الآن بيقرأ مثلا إنا أعطيناك الكوثر يقولون يبسمل قبل أن يقرأها سرا. قال وتجوز آية، يعني يجوز أن يقرأ بآية واحدة. قيدها بعض فقهاء الحنابلة بأن تكون هذه الآية تامة المعنى أو يكون لها معنى مستقل. قالوا فلا يصح مثلا أن يقرأ مدهامتان هكذا، وهذا قيد مهم. قال إلا أن أحمد استحب كونها طويلة، يعني من كان يريد أن يقرأ بآية فالمستحب أن تكون هذه الآية طويلة. قال كآية الدين وآية الكرسي.
ونص يعني الإمام أحمد على جواز تفريق السورة في ركعتين، يعني يجوز أن تفرق السورة في ركعتين لفعله صلى الله عليه وسلم. أبو يعلى في مسنده، الإمام الحافظ أبو يعلى رحمه الله أخرج في مسنده أن النبي صلى الله عليه وسلم قسم البقرة في ركعتين، وورد أيضا أنه قسم سورة الأعراف في ركعتين. وبعضهم يقول هذا لا يصح، يعني لا يصح من ناحية الإسناد، ولكنه ذكره الإمام أبو يعلى وذكره البيهقي في السنة وذكره غيره. هنا القراءة قالوا إما أن يقرأ الإنسان سورة كاملة من أولها، وإما أن يقسم السورة بين ركعتين، وإما أن يقرأ من أواسط السور، وإما أن يقرأ من أواخر السور. قالوا فالأولى اللي هي يقرأ سورة كاملة هذه أفضل مراتب، أن يقرأ سورة كاملة في كل ركعة استقلالا، والثانية أن يقرأ سورة كاملة يقسمها بين ركعتين، فيقرأ جزءا منها في الأولى والثاني الجزء الثاني في الركعة الثانية. والمرتبة الثالثة إذا قرأ من أواسط السور أو من أواخرها. ورد عن الإمام أحمد رحمه الله روايات في هذا، فكره الإمام أحمد رحمه الله في رواية قراءة أواسط السور وأواخرها، وفي رواية ثانية أجاز ذلك، وفي رواية ثالثة كره قراءة أواسط السور واستحب قراءة أواخرها. فهذه يعني أقوال الإمام أحمد في هذه المسألة. قراءة القرآن كاملا في الفريضة، يعني مثل ما يسوي إمامنا الشيخ، أظن كنتم تختمون هنا ما شاء الله، ما حكمه؟ أي يعني يقرأ في الفجر ويكمل في المغرب ويكمل في العشاء واليوم الثاني وهكذا. الجمعة لا يا شيخ. ها؟ الجمعة ما يصح يقسم السورة الجمعة، صلاة الجمعة الإمام. أي ما يصح يقسم السورة. ما يصح، ما نستطيع نقول ما يصح، لكن نقول الأفضل في حقه أن يقرأ بما ورد، فيقرأ مثلا بالجمعة والمنافقين، أو يقرأ بسبح والغاشية، تكون كاملة هذه في ركعة وهذه كاملة في ركعة. لو قسمها لا إشكال. نعم. أي. الإمام أحمد رحمه الله نص على جواز ذلك في رواية حرب الكرماني، يعني يكون إمام يريد أن يختم القرآن في الفريضة، بمعنى أنه يقرأ متسلسلا، فاليوم الأول يقرأ مثلا نصف جزء ثم يكمل اليوم الثاني وهكذا. الإمام أحمد رحمه الله نص على جواز ذلك في رواية حرب الكرماني. ثم قال رحمه الله: ولا يعتد بالسورة قبل الفاتحة. ولا يعتد بها في ماذا؟ أيوة، يعني واحد قرأ قل هو الله أحد ثم قرأ الفاتحة، صلاته صحيحة ولا لا؟ صحيحة وفعل مكروه. أيوة أحسنت. لا يعتد بها في السنية، بحيث أنه فعل مكروها، يعني إذا قلنا أنه خالف السنة يعني أنه فعل مكروه. هذا لا يلزم في كل موضع، لكن في مواضع هكذا. واضح؟ هذا معنى ولا يعتد بالسورة قبل الفاتحة في حصول السنية، لأن السنة طبعا الفاتحة ركن، ثم يسن له بعد ذلك أن يقرأ سورة. لو قرأ السورة قبل الفاتحة قلنا لم تفعل السنة المطلوبة، وأما قراءة الفاتحة فهي ركن وقد حصلت وصلاتك مجزئة وصحيحة. واضح؟ قال: ويكره الاقتصار في الصلاة على الفاتحة، ذلك قلنا أنه يسن أن يقرأ سورة بعدها. إذن فلو اقتصر على الفاتحة ولم يقرأ سورة بعدها فإن فعله صحيح ولكن مكروه. طيب، في الصلاة النافلة والفريضة ولا كلها؟ الفريضة ولا في النافلة؟ أطلق، فيشمل الفريضة والنافلة. قال: والقراءة بكل القرآن في فرض. قال: ويكره أن يقرأ القرآن كله في فرض واحد، يعني لأنه لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأيضا للإطالة اللي ذكرها المصنف. فلو كان هذا في نافلة يجوز، لأنه ورد عن عثمان بن عفان وورد عن غيره من الصحابة. نعم، تفضل. وتكون السورة في صلاة الصبح من طوال مفصل بكسر الطاء وأوله قاف، ولا يكره لعذر كمرض وسفر بقصاره. وتكون في صلاة المغرب من قصاره، ويكره بطواله. وتكون السورة في الباقي من الصلوات كالظهرين والعشاء من أوساطه. فيه استدراك.
أيوة ولا يكره، صحيح. ولا يكره. أي ولا يكره. يكره. ولا يكره. خاف لك الصحة دي. ولا يكره بطوالها، وتكون السورة بالباقي من الصلوات كالظهرين والعشاء من أوساطه. ويحرم تنكيس. طيب، قال وتكون السورة في صلاة الصبح من طوال المفصل بكسر الطاء وأوله قاف. يريد أن يبين هنا السور التي تقرأ في الفرائض. قال عندنا المفصل من سورة قاف يبدأ وينتهي بسورة الناس، وطوال المفصل من قاف إلى النبأ، وأواسطه من النبأ إلى الضحى، وقصاره من بعد الضحى إلى نهاية الناس. قال ففي صلاة الصبح يقرأ من طوال المفصل، ولا يكره لعذر كمرض وسفر بقصاره. يعني نحن نقول أنه يندب له أن يقرأ في صلاة الصبح بطوال المفصل، فلو وجد عذر مثلا مستعجل مسافر مريض فلا يكره أن يقرأ بقصاره. ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في الفجر بالمعوذتين، وروي أنه قرأ بالزلزلة، وأيضا في أسانيدها مقال. قال وتكون في صلاة المغرب من قصاره، ولا يكره بطواله، لأنه ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قرأ بالأعراف في صلاة المغرب. وتكون السورة في الباقي من الصلوات كالظهرين والعشاء من أوساطه، من أواسط المفصل. ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في الظهر والعصر بالبروج والطارق، وأرشد معاذا إلى أن يقرأ في العشاء بماذا؟ بالشمس والليل والضحى وغيرها، وهذه من أواسط المفصل. تفضل. عند الحنابلة أن المكروه أن إذا لم يفعل السنة أنه يكون مكروها مباشرة. أقول هذا في غالب الصور، نعم. إذا حكموا على الشيء بأنه مسنون فتركته فأنت فعلت مكروها، لكن لا يلزم هذا في كل موضع، ليس هذا بلازم لكل مكان. السجدة والإنسان شيخ فجر بعض الجماعات في بعض المساجد يضجرون من فجر الإنسان الذين يجعلونها إطالة. إيه. وهي سنة رضا يقول الأئمة. صدقت. والله الناس الله المستعان إذا تتبعهم بيتضجروا من أشياء كثيرة. يعني فالإنسان يحرص غاية الحرص أن يطبق السنة، ولا أيضا يجحف بجماعة مسجده أو يسبب إشكالا بينه وبين جماعته. فإذا قرأ الإنسان بها مرة في الشهر أو مرة في الشهرين أو مرة في الثلاثة تطبيقا للسنة، وأيضا تعويدا للناس، لأنهم إذا سمعوها مرة في بعضهم يمكن يقرأها في كل جمعة فينفرهم، لكن اقرأها مثلا في الشهرين مرة ثم في كل شهر مرة هكذا. لكن تطبيق السنة وإحياءها مطلوب. وبالعكس أنا أشوف أن بعض الناس وبعض المصلين يحرصون، تجدهم يتقصدون الصلاة خلف بعض الأئمة الذين يطيلون، لأن سماع القرآن لا شك أن له أثره على النفس وعلى حصول السكينة والطمأنينة والراحة ونحن. في الحرمين يقولون باستمرار في الحرمين. صحيح. هي لا شك أنها واردة ومطلوبة، لكن أقصد بعض الناس يعني ممكن يقرأ باليوم في الظهر الشكوى عليه في الأوقاف، فهنا يعني مصلحة مطلوبة، مراعاة مصلحة. ويحرم تنكيس الكلمات وتبطل به، ويكره تنكيس السور والآيات، ولا يكره ملازمة سورة مع اعتقاد جواز غيرها. ذكر هنا الحكم التنكيس، والتنكيس ثلاثة أشياء. تكلم على تنكيس الكلمات وتنكيس الآيات وتنكيس السور. قال ويكره تنكيس السور والآيات. قال قبل ويحرم تنكيس الكلمات وتبطل به. هذا بالنسبة للكلمات حكمه محرم، ومن فعل ذلك فقد أبطل صلاته، وإن كان إماما فقد أبطل صلاة المأمومين معه. طبعا على المذهب لأن إذا بطلت صلاة الإمام بطلت صلاة المأمومين. لماذا إذا نكس الكلمات بطلت صلاته؟ تغير المعنى. نعم، قالوا تغير المعنى وصار كلام أجنبي ليس من القرآن، ما عاد صار يقرأ القرآن، صار يجيب كلام آخر. قال ويكره تنكيس السور والآيات. طبعا عندنا ثلاث مراتب. تنكيس الكلمات محرم وحكي الإجماع على تحريمه،
تنكيس السور أخف، فيه كراهة، وبعض العلماء يقول لا كراهة. تنكيس الآيات هذا مرتبة وسط. المصنف هنا قال أنه يكره تنكيس الآيات. ما معنى تنكيس الآيات؟ يعني يقدم الآية المتأخرة على الآية المتقدمة. بس قصدهم انه يفصل بينهم ركب وهو يجيبها ورا بعض، يعني يقول رب العالمين الحمد لله. أيوة. قال في المجد بن تيمية رحمه الله قال يكره تنكيس الآيات إجماعا لأنه مظنة تغيير المعنى. في الفروع بن مفلح قال ويتجه التحريم إذا أخذنا بهذا التعليل، يقول يتجه أن هذا محرم وليس بمكروه فحسب. وأما تنكيس السور فكرهوه لأن فيه مخالفة لسنة الصحابة في ترتيب المصحف. ثم قال ولا يكره ملازمة سورة مع اعتقاد جواز غيرها. هذه المسألة اللي ذكرناها قبل قليل، يستدل عليها بحديث الصحابي الذي كان يقرأ في كل سورة بالإخلاص، فسئل فقال إني أحبها. فالمصنف هنا يقول لا يكره أن يلازم الإنسان قراءة سورة مع اعتقاد جواز غيرها، يعني أما إذا كان يعتقد أن ما يجوز له هذه السورة فهنا لا شك أن فعله غير صحيح وباطل. أيوة. هذا في تنكيس يعني تنكيس الآيات في السورة، هذا يدخل في تنكيس الآيات. الصلاة صحيحة، الفعل مكروه، الصلاة صحيحة. وإن كان شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وقول ذكرته قبل قليل يرى أن تنكيس الآيات محرم، هذا يقول لأنه قد يفضي إلى اختلال المعنى. وبعضهم يقول إذا لم يختل المعنى فإنه يجوز. أيوة. تنكيس السور يعني في حقيقة غير موجود، أنك تقرأ الفاتحة تقرأ سورة معينة كثانية ترجع الفاتحة وتعيد الأول. أي. فما يحدث تنكيس السور. بعضهم يقول لا، أن الصلاة مرتبطة ببعضها، فالفاتحة هذه ركن في كل صلاة، فأنت إذا قرأت في الركعة الأولى سورة فينبغي أن تنتقل إلى السورة التالية لها ولا تتقدم إلى التي قبلها. طبعا هذا ينبغي ترى حتى على مسألة اللي هي ترتيب المصحف، هل هو اجتهادي ولا توقيفي؟ اجتهادي من الصحابة رضي الله عنهم، فبعضهم يقول لا إشكال أصلا في التنكيس، يعني هذا قول آخر، لكن نحن نتكلم عما يذكره المصنف ونستدل له هنا. إذا كان الإنسان يكررها للاتعاظ بها، للتدبر فيها، للتأمل، لا إشكال، لا إشكال. وهذا ورد عن بعض الصحابة وفي آثار. يعني شيخ بعض العلم يقرأ مثلا إذا وصل إلى نصف الوجه وأخطأ يرجع أحيانا إلى بداية السورة وأحيانا يرجع من بداية الوجه، فهذا شيخ الفعل صحيح؟ والله هو هذا يخضع لا، هو يعني يخضع للمصلحة. إذا كان الإمام هو يريد أن يتذكر ولا يمكن يتذكر إلا بهذه الطريقة بأن يعود، هذا يحصل لبعض الأئمة، فلا إشكال في هذا. ولذلك يمكن مرة من المسألة ما أشرنا إليها يمكن فاتت، هم يقولون لو أن إنسانا من قبل قليل قالوا في الفاتحة 11 تشديدة، لو أخل إنسان بتشديدة واحدة بمعنى أنه ولا الضالين خففها ولم يشددها، فالآن ماذا يفعل؟ هل يعيد الفاتحة من جديد ولا يقرأ غير المغضوب عليهم مرة أخرى ولا الضالين؟ المذهب يقول يفعل الثاني، إذا كان فاصل قريب فيعود فيقرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين بتشديد ولا الضالين. فهذه مثلها، إذا كان الإنسان نسي موضع وأراد أن يتذكر فيعود قليلا حتى يتذكر. وإذا كان ليس هناك مصلحة له كإمام من قراءة الصفحة من أولها أو السورة من أولها، فلا شك أن الأفضل أن يعود إلى الموضع الذي يتذكر به فقط. ولا تصح الصلاة بقراءة خارجة عن مصحف عثمان بن عفان رضي الله عنه كقراءة ابن مسعود رضي الله عنه، فصيام 3 أيام متتابعات. وتصح بما وافق مصحف عثمان وصح سنده وإن لم يكن من العشر وتتعلق به الأحكام. وإن كان في القراءة زيادة حرف فهي أولى لأجل العشر الحسنات. يقول المصنف
ولا تصح الصلاة بقراءة خارجة عن مصحف عثمان بن عفان رضي الله عنه، لأنه هو الذي استقر، وتعرفون الجمع الثاني استقر على اعتماد مصحف عثمان بن عفان. قال كقراءة ابن مسعود فصيام 3 أيام متتابعات، يعني تصح القراءة بها ولا ما تصح؟ لا تصح. ثم قال وتصح بما وافق مصحف عثمان وصح سنده وإن لم يكن من العشر إيش؟ القراءات، وتتعلق به الأحكام. إيش معنى وتتعلق به الأحكام؟ أيوة، يعني هذه القراءة الخارجة عن مصحف عثمان إذا صح سندها ووافقت مصحف عثمان صحت القراءة بها بالصلاة وتعلقت بها الأحكام. يعني هذا مفهوم العبارة اللي أراد المصنف أن يقولها. قال المصنف وإن كان في القراءة زيادة حرف فهي أولى لأجل 10 الحسنات. إيش معنى العبارة دي؟ مثل مالك وملك. أيوة، في مالك زيادة. أيوة أحسنت. يقول الآن عندنا قراءة مالكي يوم الدين وقراءة ملكي يوم الدين، أيها فيها زيادة حرف؟ مالك. فيقول إذا كان في القراءة زيادة حرف فتكون القراءة بها أولى. وهنا مسألة يتكلمون عنها، هل المقصود بزيادة بالحرف هنا هل هو حرف المبنى ولا حرف المعنى؟ حرف المبنى، يعني يقول مالكي يوم الدين، مالك 4 حروف ويوم 3 حروف، والدين كم؟ نعد التشديد يمكن 6 حروف. طيب، وإذا قلنا زيادة حرف المعنى فالمقصود حرف المعنى، ايش المقصود به؟ لا، حرف المعنى يقول مثلا مالك يوم الدين، مالك هذا حرف ويوم حرف والدين حرف، واضح؟ هنا قولان، المنقول عن الإمام أحمد أن المراد حرف المبنى، فيكون مالك عبارة عن 4 أحرف. والقول الثاني في المذهب اختاره ابن تيمية أن المراد حرف المعنى لا حرف المبنى. وبعض الفقهاء والشراح قالوا اختيار الإمام أحمد أفضل من اختيار ابن تيمية في هذا. لماذا؟ لأن هذا في زيادة أجر وزيادة ثواب. تفضل. كيف؟ نعم صحيح، ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أحسنت. أحسن الله إليكم. ثم بعد فراغه من قراءة السورة يركع مكبرا لقول أبي هريرة رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر إذا قام إلى الصلاة ثم يكبر حين يركع، متفق عليه، رافعا يديه مع ابتداء الركوع لقول ابن عمر رضي الله عنهما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا استفتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي منكبيه وإذا أراد أن يركع وبعدما يرفع رأسه، متفق عليه، ويضعهما أي يديه على ركبتيه مفرجتي الأصابع استحبابا، ويكره التطبيق بأن يجعل إحدى كفيه على الأخرى ثم يجعلهما بين ركبتيه إذا ركع، وهذا كان في أول الإسلام ثم نسخ. ويكون المصلي مستويا. طيب، قال المصنف رحمه الله ثم بعد فراغه من قراءة السورة يركع مكبرا. هنا أيضا موضع للسكتة الثالثة لم يتكلم عنه هنا، وهو أنه بعد أن ينتهي من قراءة السورة بعد الفاتحة يسكت سكوتا يسيرا يرتد إليه نفسه قبل أن يكبر للركوع. وقد ثبتت هذه السكتة من حديث سمرة بن جندب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت له سكتتان، سكتة حين يفتتح الصلاة وسكتة إذا فرغ من السورة الثانية قبل أن يركع. وهاتان السكتتان يعني عند جماهير الفقهاء معتبرة، والخلاف في السكتة الثالثة اللي ذكرناها قبل قليل اللي هي بعد الفاتحة وقبل قراءة سورة أخرى. يقول المصنف ثم يركع مكبرا، والركوع حكمه ركن، ودليل ذلك من القرآن قول الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. وحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر إذا قام إلى الصلاة ثم يكبر حين يركع. والدليل الثالث الإجماع، فدليله من القرآن ومن السنة ومن الإجماع. قال المصنف رافعا يديه، يعني تفضل يكبر رافعا يديه مع ابتداء الركوع.
يكون الرفع مع ابتداء الركوع، لما جاء في حديث ابن عمر: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا استفتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي منكبيه وإذا أراد أن يركع وبعدما يرفع رأسه. فهذا إثبات مواضع رفع اليدين، فالإنسان يرفع يديه عند تكبيرة الإحرام، يرفع يديه عند الركوع، ويرفع يديه عند الرفع من الركوع. وهناك موضع آخر عند القيام من التشهد الأول. في موضع خامس بعض الأحيان في السجدة عندما تريد سجود التلاوة، سجدة التلاوة نعم وردت عند بعض الفقهاء ذكروها كموضع خامس. قال المصنف: ويضعهما أي يديه على ركبتيه مفرجتي الأصابع استحبابا في الأمرين أن يضع اليدين على الركبتين وأن تكون مفرجة الأصابع. أما وضعها على الركبتين فدليله حديث أبي حميد الساعدي، وجاء فيه: وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه، يلقم يديه أو يلقم ركبتيه يديه أو يلقم ركبتيه يده. طيب، قال مفرجتي الأصابع لما في الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم لما ركع فرج بين أصابعه. ثم قال المصنف: ويكره التطبيق، وبين معنى التطبيق. قال: أن يجعل إحدى كفيه على الأخرى ثم يجعلهما بين ركبتيه إذا ركع، وهذا كان في أول الإسلام ثم نسخ. التطبيق معناه أن يجعل يديه هكذا ثم يجعلها بين رجليه أو بين ركبتيه إذا ركع. جاء الدليل من حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: صليت إلى جنب أبي فطبقت بين كفي ثم وضعتهما بين فخذي فنهاني أبي وقال: كنا نفعله فنهينا عنه وأمرنا أن نضع أيدينا على الركب. وهذا في صحيح البخاري. فيكون التطبيق منسوخ الحكم، وهذا معناه وهذا حكمه. تفضل يا شيخ. ويكون المصلي مستويا ظهره ويجعل رأسه حيال ظهره فلا يرفعه ولا يخفضه. روى ابن ماجه عن عبصة بن المعبد رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وكان إذا ركع سوى ظهره حتى لو صب عليه الماء لاستقر، ويجافي مرفقيه عن جنبيه، والمجزئ الانحناء بحيث يمكن مس ركبتيه بيديه إن كان وسطا في الخلقة أو قدره من غيره، ومن قاعد مقابلة وجهه ما وراء ركبتيه من الأرض أدنى مقابلة وتتمتها الكمال. يقول المصنف: ويكون المصلي مستويا ظهره، يعني حال ركوعه يكون ظهره مستويا، ويجعل رأسه حيال ظهره فلا يرفعه ولا يخفضه، يعني يكون رأسه حيال ظهره فلا يكون أنزل من ظهره ولا يكون مرتفع عن ظهره. واستدل على ذلك بحديث وابصة بن معبد قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وكان إذا ركع سوى ظهره حتى لو صب عليه الماء لاستقر. في حديث آخر لحديث عائشة قالت: وكان صلى الله عليه وسلم إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك. في رواية: لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك. وفي حديث أبي حميد الساعدي: ثم حصر ظهره، يعني سواه وصار ظهره مستويا مع رأسه. فهذه طريقة وصفة الركوع التام. الآن سيتكلم عن ركوع تام وركوع مجزئ. الركوع التام اللي ذكره أن يكون ظهره مستويا وأن يكون رأسه حيال ظهره ليس منخفضا ولا مرتفعا، هذا التام. طيب، ما هو المجزئ؟ قال: والمجزئ يعني من الركوع الانحناء. طبعا المجزئ إما أن يكون في حق القائم أو في حق القاعد. فإن كان قائما يعني يصلي قائما قال: الانحناء بحيث يمكن مس ركبتيه بيديه إن كان وسطا في الخلقة أو قدره من غيره. يقول إنسان وسط في الخلقة ليس طويلا كثيرا ولا قصير، فهذا إذا افترضنا أنه لو ركع مست يديه ركبتيه فنقول هذا ركوع مجزئ. طيب، ومن القاعد إذا كان يصلي قاعدا مقابلة وجهه ما وراء ركبتيه من الأرض أدنى مقابلة. كيف مقابلة وجهه ما وراء ركبتيه؟ ما وراء ولا ما قدام؟
ما قدام يعني. أيوه. ولذلك الحجاوي في الإقناع عبر بهذه اللفظة، قال يعني ما قدام ركبتيه من الأرض، أدنى مقابلة، وتتمتها الكمال، يعني تتمة الركوع المجزي من القاعد وكمال ذلك أن ينزل رأسه إنزالا تاما بحيث يكون ما أمام ركبتيه مقابل لوجهه مقابلة تامة. واضح؟ هذا التمام والكمال معنى. الآن لو إنسان يصلي قاعد، المجزي وشه؟ قال المجزي أن يقول هكذا بحيث يكون يرى ما أمامه، والتام أن يزيد حتى تكون المقابلة تامة. طيب ما هي الفائدة من تحديد الركوع المجزئ؟ عشان صحة صلاة ينبني على ذلك صحة وبطلان. قالوا يستفاد منها في موضعين: الموضع الأول تحديد القيام، والموضع الثاني إدراك الركوع مع الإمام. واضح؟ تحديد القيام، فحد القيام في المذهب يقولون حتى نقول هذا قائم، قالوا حده ما لم يكن راكعا. طيب كيف يكون راكع؟ قالوا الراكع هو الذي لو افترضنا أن يداه لو وضعها لمست ركبتيه، هذا راكع وليس بقائم. واضح؟ فنحن حددنا القيام من خلال معرفتنا بهيئة الراكع. هيئة الراكع هذا طبعا التام، خلاص التام هذا أفضل، نحن نتكلم في المجزي في الركوع بأنه لو ركع فمست يداه ركبتيه قلنا هذا ركوع مجزي. فلو لم تكن يداه وهو متوسط الخلقة تمس ركبتيه، هل هو أقرب إلى القيام ولا إلى الركوع؟ إلى القيام، فنقول هذا قائم وليس براكع. الأمر الثاني إدراك الركوع مع الإمام، فمتى نقول أدرك الركوع ومتى نقول لم يدرك الركوع؟ إذا أمكن هذا نعم، فنقول هذا مدرك أدرك الركوع، وإذا كان هذا غير حاصل فنقول لم يدرك الركوع مع الإمام. فهذه فائدة عرض هذه المسألة. ويقول راكعا سبحان ربي العظيم لأنه صلى الله عليه وسلم كان يقولها في ركوعه، رواه مسلم وغيره. والاقتصار عليها أفضل، والواجب مرة، وأدنى الكمال 3، وأعلاه لإمام 10. وقال أحمد: جاء عن الحسن التسبيح التام 7، والوسط 5، وأدناه 3. يقول في الركوع سبحان ربي العظيم، وهذا ظاهر هذا الذكر في الركوع. جاء في حديث حذيفة وعقبة بن عامر لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجعلوها في ركوعكم. والاقتصار عليها أفضل. الاقتصار عليها يعني بدون زيادة إيش؟ وبحمده. أي والاقتصار عليها يعني على جملة سبحان ربي العظيم دون زيادة لفظ وبحمده أفضل. لماذا؟ قالوا لأن أكثر الروايات جاءت بدون هذه الزيادة، وإذا جاءت أكثر الروايات على شيء فنحن نأخذ به. هذه زيادة. نعم هذه زيادة سيذكرونها إن شاء الله هنا وفي موضع آخر. قال والواجب مرة. قالوا لأنه قد جاء الأمر بها في عدد من الأحاديث دون عدد، يعني الأمر بهذا الذكر جاء في بعض الأحاديث دون تحديد العدد، فيكون أقله مرة. وأدنى الكمال 3. جاء في حديث ابن مسعود: إذا ركع أحدكم فليقل 3 مرات سبحان ربي العظيم وذلك أدنى. وهذا الحديث أيضا في إسناده كلام. قالوا وأعلاه لإمام 10. يقولون أن أنس بن مالك رضي الله عنه صلى خلف عمر بن عبد العزيز عندما كان واليا على المدينة، وقال: ما صليت خلف أحد أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا الفتى. قالوا وكان عمر بن عبد العزيز يسبح 10. وقال أحمد: جاء عن الحسن التسبيح التام 7، والوسط 5، وأدناه 3. نقف هنا إن شاء الله.